صباح الخير، ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ النهارده انا طالع عشان اقول لكم ان في لعبه خطيره جدا جدا مميته اللي هي باينه قدامكم دي. اللعبه دي عباره عن كور صغيره وليها اشكال كتير، ممكن تبقى مربعات، ممكن تبقى دواير، ممكن تبقى كور. الكور الصغيره دي بتبقى مغناطيسيه بتلزق في بعضيها فبتعمل اشكال. اللعب دي في اماكن كتير ودول كتير هي خلاص منعتها تماما لسبب واحد، ان الاطفال الصغيرين ممكن يلعبوا بيها فيبلعوا، ولو اتبلعت اكتر من واحده منهم ممكن لما بينزلوا الجهاز الهضمي يلزقوا في بعض. الفكره كلها المشكله مش ان هم يلزقوا في بعض، المشكله ان هم ممكن يلزقوا في بعض وما بينهم الامعاء الدقيقه او القولون، فتبدا تعمل ناسور او تعمل ثقوب في المعده او الامعاء او القولون، ودي تبقى مشكله كبيره جدا. اهل كتير ما بيبقوش واخدين بالهم من النقطه دي ويجيبوا اللعب على اساس ان هي حلوه وان هي تنمي الذكاء وتخلي الطفل يعمل اشكال بيها، وهم مش فاهمين ان هي ممكن تعمل مصيبه. اللعبه دي للاسف انا يمكن حتى الان يعني شفت حوالي 3 حالات معايا انا شخصيا كانوا بلعينها والاهل ما كانوش عارفين وجايين بمشاكل وانسداد معوي، وبعد الاستكشاف نفتح نلاقي ان في ثقوب او خرام بالبلدي في الامعاء الدقيقه والقولون. نضطر ساعتها ان احنا نستأصل جزء من الامعاء ونعمل اعاده توصيل. ده بالنسبه لي انا 3 حالات، واللي اعرفهم مع زمايلي كمان الجراحين اكتر من حاله او 2 أو 3 شفت معاهم نفس المشكله دي، وربنا يسترها. فيا ريت يا ريت ناخد بالنا من الالعاب اللي احنا بنجيبها للاطفال، هل هي مناسبه ولا مش مناسبه؟ هل في منها خطر ولا لا؟ اي حاجه بنفكر نجيبها للطفل لازم نعرف نختارها ايه لو اتبلعت، او هل هي حجمها عامل ازاي ومناسبه، ولا ممكن بعد الشر الطفل. في اطفال كتير تانيين لقينا ان هم بيستخدموا الاجسام الغريبه او اللعب دي يحطوها في مناخيرهم او ودانهم، لان هو بيستكشف، هو مش عارف هو في ايه، هو مش واعي للمخاطر اللي ممكن تحصل. ربنا يسترها علينا. اللعبه دي بالذات ناخد بالنا منها كويس جدا. الالعاب اللي فيها بطاريات ساعه غير مناسبه للاطفال، لان برضو بطاريات الساعه دي صغيره جدا ممكن تتبلع، والبطاريات دي مصيبه اكبر بكتير كمان لان هي فيها شحنات وبتعمل تقرحات في الجهاز الهضمي بتاعنا، ممكن توصل ان هي تخرم اي جزء في الجهاز الهضمي بتاعنا. الفيديو ده مهم جدا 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 جدا، تاخدوا بالكم وربنا يسترها على اولادكم. نشوفكم على خير.